السلام عليكم بنات، كيف الحال؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم الفيديو ديالنا خفيف ظريف، درت لكم فيه مخطط بسيط لشهر رمضان يعاونكم ويساعدكم على انكم ديروا كاع العبادات نتاعكم والمهام ديالكم على اكمل وجه. درت لكم فيه حوايج بساط ساهلين، ما كثرتش الحوايج باش تقدروا تكتبوه كل نهار. حيدوا العجز وديروه كل نهار، النهار الاول حتى النهار التالي في رمضان. فانتما وحنا وكاع الناس كما رحنا عارفين انه شهر رمضان ماشي شهر عادي. رمضان فرصة ربانية كتجي مرة في السنة، فيه الاجر مضاعف وفيه الدعاء مستجاب وفيه النوافل اللي كتقربك اكثر واكثر لله سبحانه وتعالى. الا بغينا التغيير، الا بغينا الطمأنينة، رمضان هو البداية الصحيحة. الصلاة ما خصهاش تكون اختيار، راها هي الأساس، والنوافل ماشي زيادة بلا معنى، هي جبر للنقص اللي كان في الفريضة. والدعاء ما تحقريهش، راه الدعاء من القلب ويكون صادق كيغير القدر. والقرآن ماشي غير تلاوة، راه نور وهدى وشفاء للقلب. رمضان كيعلمنا الانضباط، الصبر والقرب من الله عز وجل. اللي شد شي عادة في رمضان سهل عليه يكمل فيها من بعد. ما تخليش هاد الشهر يفوت وانتي نفس الشخص. زيدي خطوة، زيدي سجدة، زيدي ركعة، زيدي دعاء، زيدي أي حاجة جميلة في هاد الشهر. رمضان فرصة جميلة ما خصناش نضيعوها. فكما كتشوفوا، أول حاجة التاريخ، كاين العبادات اللي هما الفجر، أذكار الصباح، الضحى، الظهر، العصر، المغرب، العشاء، قراءة القرآن، تراويح، قيام الليل وأذكار المساء. كاين ذكر اليوم اللي قلتيه كتبيه، مهام اليوم اللي درتيهم في نهارك كتبيهم، تسبيح اللي سبحتيه في نهارك ديريه، وقائمة الامتنان ضروري أنك ديري فيها شي حاجة، وفي الأخير ملخص اليوم كتبيو فيه، واخا غير جملة، واخا كلمة، واخا أي حاجة، المهم ما تخليش الورقة خاوية. فكنتمنى يكون الفيديو عجبكم وعواشركم مبروكة، إن شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة والهنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.